اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وهزع لها كل شيء وزل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحت كل عصام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النكام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك واستشفع بك إلى نفسي وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن تضيعني شكرك وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤالا خاضع متذلل خاشع متضرع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بكسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعزم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكروك وزهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد للذنوب غافرا ولا لكبائه ساترا ولا لشيء من عملي الكبيه بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك. ظلمت نفسي ظلمت نفسي ظلمت نفسي وتجرت بجهلي وسكنت إلى كديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من كبيه سترت وكم من فاده من البلاء أكلت وكم من عسار وكيته وكم من مكروه دفعت وكم من سناء جميل لست أهلا له نشرت. اللهم أزم البلاء
وأفرت بسوء حالي وكسرت بأعمالي وكعدت بأغلالي وحبسني عن نفعي بعد ومالي وخدعتني دنيا بغرورها ونفسي بخيانتها ومثال يا سيدي وأسألك بعزتك أن لا يحجب عنك الدعاء سوء عملي وفعالي ولا تفزحني بحفي ما طلعت عليه من سر ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكسرة شهواتي وغفلتي وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال الرؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا إلهي ومولاي وربي من لغيرك أسأله كشف ضري والنظر في أمري وانظر في عمري إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحترس فيه من تعزين عدو فغرني بما أهوى وأسأده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك وخالفت بعض أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي فيه كذاؤك والزمني حكمك وبلاؤك وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستكيلا مستغفرا منيبا موكرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في ساعة من رحمتك اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شد وساكي يا رب ارحم ضعف بدني يا رب ارحم ضعف بدني يا رب ارحم ضعف بدني وركة جلدي ودكة عظمي يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتعزيتي هبني الابتداء كرمك وسالف برك يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذب بنارك بعد توحيدك وبعد من تبى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك وتكده زميري من حبك وبعد صدق اعترافي والدعاء خاضعا لربوبيتك هيهات أن تكرم من أن تطعم من ربيت أو تبعد من عدنيت أو تشرد من آويت أو تسلم إلى البلاء من كفيت
ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك الساجدة، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادحة، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة، وعلى ضمائر هوت من العلم بك حتى صارت خاشعة، وعلى جوارهم صارت إلى أوطان تعبدك الطاير، وأشارت باستعطارك مذعنة ما هكذا الذنوب، ولا أخبرنا بفضلك وآنك يا كريم يا رب، يا كريم يا رب، يا كريم يا رب. أنت تعلم ضعفي عن قليل من البلاء الدنيا وعقوباتها، وما يجري من المكاره على أهلها، ألا أن ذلك البلاء ومكروه قليل مكسوم، يسير بكاؤه كثير مدته، فكيف احتمال للبلاء الآخرة وجليل العقوق المكاره فيها، وهو بلاء تطول مدته ويدوم مكامه ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن عذابك وانتقامك وساخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض. يا سيدي فكيف لي وأن عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين، يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو لما من هازج وأبكي لعليم العذاب وشدته لطول البلاء ومدته، فلا إن سيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائي وفرقت بيني وبين أحبائي وأوليائي، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي. صبرت على عذابي فكيف أصبر على فراقي، وهبني صبرت على هر النار فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتي، أم كيف أسكن في نار ورجاء يفوق، فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأزيجن إليك بين أهلها زجيج العاملين، ولا أسرحن إليك سراح المستصرخين، ولا أبكين عليك بكاء الفاقدين، ولا أنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين، يا غاية آمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا حبيب قلوب الصادقين، ويا إله العالمين،
أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجنا فيها بمخالفته وذاك طعم عذابها بمعصيته وحبس بين أطباقها وبجرمه وجريرته وهو يسيج إليك زجيج معمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك ورأفتك ورحمتك أم كيف تعلمه النار وهو يعمل فضلك ورحمتك أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه أم كيف يتكلكل بين أطباقها وأنت تعلم صدقها أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رب أم كيف يرجو فضلك في تكه منها فتتركه فيها هيهات ما ذلك الذنوب ولا المعروف من فضلي ولا مشبه لما عملت به الموحدين من برك وإحسانك فباليقين أكته لولا ما حكمت به من تعذيب جاهديك وكزيت به من إخلاد معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كانت لأحد فيها مكرا ولا مكاما لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأن تجل السماء قلت مبتدعا وتتولت بالإنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالكازية التي هتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته أخفيته أو أزهرته وكل سيئة أمرت بإثبات الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جواره وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم وشاهد لما خفي عنهم برحمتك أخفيته
وبفضلك سترته وأن توفر هزي من كل خير أنزلته أو إحسان فزلته أو بر نشرته أو رزق بسطته أو ذنب تغفره أو خطأ تستره يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب إلهي وسيدي ومولاي ومالك ركي يا من بيده ناصيتي يا عليما بسري ومسكنتي يا خبيرا بفكري وفاكتي يا عليما بزري ومسكنتي يا خبيرا بفكري وفاكتي يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورا وبخدمتك موصولا وأعمال عندك مقبولا حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من عليه معولي يا من إليه شكوت أحوالي يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب كوي على خدمتك جباره واشدد على العزيمة جوانه وخبلي الجد بخشيتك والدوام في والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرها إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في البارزين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين واجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بالسوء فارده ومن كادني فكيد واجعل من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأحسهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك وعطف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهيجا وقلبي بحبك
متيما ومن علي بحسن إجابتك وأكل لأسرتي واغفر لزلتي فإنك كزيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وزمنت لهم الإجابة وإليك يا ربي نسبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي فبعزتك استجب لدعائي وبلغني مناي ولا تقطع من فضلك الرجائي واكفيني شر الجن والإنس من عدائي يا سريع الرضا يا سريع الرضا يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلى الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى ارحم راس ماله رجاء وسلاؤه البكاء يا سابع النعم يا دافع النكام يا نور المستوحشين في الظلام يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل بما أنت أهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وآل محمد.